السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ غادي تقولوا اش كدير هادي، اش كدير هادي؟ حاطه الكيسان حدايا، ها هي كلها الكيسان وجايبه معايا. كانت غتلقى عمرة بجبيل. انا داخله على بقلب غادي نديرو لختي، لبست البنوار ديالها هذا ديالها هي، وانا عندي ديالي ولبست هذا باش نقدها ونصبها، وهي ما كتحمل تشوف حوايجها منقطين بجبيل. هنا هادي عرفتها عمرة بجبيل، خويتها رديتها في الفيديو ديالها اللي هو هذا صافي. خويتها وعمرتو بالماء، وغنوهمها انني كنخدم بجبيل، كندير الكيسان يتلقدوا بجبيل باش يتحيد منهم داك القاع الكاس، ما يبقاش فيها تاي وما يبقاش الكاس صفر بداك تاي. ديما المره كنوض كندير لهم انا جبيل باش يتحيد لهم ديك الصفوريه. ودابا غادي ندخل غتلقى انا كندير لهم جبيل، غادي يبقى فيها الحال. غتقول لك علاش غادي تنقطي ليا، غتنقطي ليا البينوار يكونوا فيه دوك النقاط البيضاء وهي ما كتحملش بحال هكا. صافي دابا هي مشى خليتها طلعت بقات نشر الحوايج في الصح، وغادي ندير بحال الا كان صافي. غادي تجي وتلقاني كنرقدهم، وغادي تغوت عليا ودو البال باش تشوفوا رده الفعل ديالها. ما كتبغيش نسخ ليها حوايجها بجبيل، وكتقول لها ما تلبسيهمش الا كنتي كدخلي الكوزينه ما تلبسيش حوايجي. تلقاها باقي حاضره بجبيل فيها الريحه، ولكن لا مغمره بالماء. نوض فيها شنو كنقولوا حنا، كنقول عليها في الدار هما تاني نوضوا خرجوا تاني الجنون ديالك. نوض فيها العصبيه تعصب واحد شويه ونغددها ونميل فيها. ايوا بغيتها ليها هادي، دابا بغيتها ليها حيت ديما كتعصبني حتى هي، ولكن دابا هادي بغيتها ليها. غير غتشوف البينوار ديالها غتقول لك علاش ما صافي. مزيان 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 مزيان. فين داك سخون الصباح سخون؟ اش كدير يا ربي؟ دابا اش قال لك راسك؟ الا ما درت لها الكيسان مرة شويه جبيل ونبيضهم نتيا بحال ما كاينه في الدار، بحال نبيضهم ولا زرقهم ولا خضرهم. كنهضر على حوايجي. فين حوايجك؟ هذاك اللي لابسه مالو؟ علاش هزتي البينوار ديالي باش نخدم ليا بعنا؟ فين ديالك؟ جاوني جاوني مصبرين. واش كتقلبني؟ ولا خاصو ليا دابا جبيل. اش بغيتو؟ فاش غندير به؟ فين هاي الكيسون؟ علاه ما لبستي ديالك؟ علاه انا كنرقد انا الكيسان ولا كنرقد؟ انا ما لبستي هذا. مالو؟ علاه مال هذا مالو وصلت طاحت البنوار تما ضيعفوا علينا. واش لي البينوار ديالي قالك هذا سخون على هذا سلبس الكشه. بغيتي تسخن سلبس الكشه. تلوث الزربيه. هذا رطب ما فيهش وحطنا الزمر ديالي. دي البيت وحطه تحت لي البينوار ديالي. الا بغيتي تلبس ديالك وهاك يلاه لا عطيني ديالي سير البيت حتى نحيد لك ديالك. ودابا حيد لي البينوار. حيد لي البينوار. واحد باش ما يقيس ليا جبيل. اش كتخرب؟ ما حطي الكيسان كنرقدهم. النقاوه نقي بحوايجك. هي
القهوه الا فيك القهوه زعما كاين حوايج حيد لا صافي وبلاتي تسناي الزمره هادي عطيني ب9 عطليني على شغلي. شوف لي كيسان كيقولوا بديني كندير لهم هو يولي وحدك حلين. شوف وحتى ربي شوف لي كاس فاش كتشرب اش دا من الكاس ديال 5 دراهم مع هذا شوف لي كاس شحال كيبري. شوف لي كيسان شوف فينا هي داك الصفوريه ديالها تا ولا القهوه فيهم. ها شوف لي كيسان شحال نقيين زوينين. علاه نتيا ماشي مرا نتيا ما كايناش فيها. انا راجل انت راجل راجل ماشي مرا. الا راجل خرج تخدم ما تجي تجلس معايا في الكوزينه. شوف وحيده ربي الوار ديالي سير تنسالي وغنجي نحيد. وحيده ربي الوار ديالي نحيك هذا مع داك السرجم الزنقه. علاش الحب يلاه نحيك داك البارك هنا اللي بقى يهزو. فين شافوني وحتى ربي الوار ديالي انا باش نخرج معاك العيد. كيفاش خرج وهادشي كله مازال ما خرجش العيد. مازال ما شتي والو. اش غنشوف يبقى حتى نحط الله ولقى فيه شي لقطه يا حتى ندمك على نهار اللي تولتي فيه. ويلي يلا حط البينوار حتى ديالي يكونوا بينوارات في السوق سوا يعطيك نخدم. وحتى البينوار ديالي ما كاينش السمو كنقلب عليه بزاف باش لقيت السمو عزيز عليا السمو حط. صافي يلاه سير انا نجي انا نرقد هاد الكويسان كلهم ونخلي فيهم جبيل وعاد واحد شويه بقينا نشللهم. ما حارش هاد الجبيل ما حارش وحتى غادي يسمعنا الناس ما حارش هذا كاع كنقول لك واش ما كتجرح ليا حلقي راه عييت شوف معاك. ما حار شوف مسي كاع ما حار مسي كاع ما حار شتي هو فيه ديك الميلوسيه ديال داك الجبيل شحال هادي اللي كان جبيل ديال بصح. ما دابا شوف والو اختار اخرى ما باقيش تجيبي لينا هذا الفيديو هذا ما باقيش تجيبي هذا شتي هذا ما تجيبيش جيبي لنا شي واحد اخر حيت هذا جربته ما يعجبنيش. واش ما هضرت معاك اش غتهضر معايا سير بلاتي يعني نحيد الجوطيه ديالك شحال كاع هذا شحال كيدير 50 درهم 50 درهم دابا نعطيك 50 درهم. وهذا شحال كيدير هذا شحال 60 درهم فايت هذا 10 دراهم. واش نسيت ديالك خليه ديالك خسرو عمره ولا ما فهمتينيش هذا كيسخن هذا ما انا دزت الكود ديال مع هذا وراه واخا مزيان بس ما كيسخنش هذاك فيه غلط صافي ردو المولاه ردو قول لي قلت الغليظ يسخن علاش ما بس داك الكري ديالك الغليظ وداك الكري الاخر اللي طلبوا بيس طويل لا طلع اخر يحضر لك طويل طوال هذا اللي عجبني داير هذا قصير وزوين. شوف قصير جامعيه وحين تجيك الزمره حين تجيك الله يعطيك في جهنم. العدوه هي الكفره بالله فيها هي العقده فيا وحيد. شتي انت شتي تكب جبيت ها هو شتي شتي دابا هذا كله غيبيض شتي واش درتي دابا ها هو بيض لك ها هو صافي. شتي العافيه ديالك ايوا علاش ما صبرتي حتى تسالي الكيسان وداكشي. دابا نوض نعطيك شتي هو جبيت شتي هو كيقطع شتي الا ما كويتك في التليفون عمرو لك باش تشارجو بالماء ها هو عقل على هاد التليفون خلي التليفون 50 درهم وانا غادي شحال شريتي التليفون ما عرفت كاع ما شريتهم انا ما شريتيهمش وباقي كتزيد كدير داكشي الشن. ماشي شغلك راسي هذا وشاني هذا ها هو يلاه ماشي شغلك صافي. شوهتيني على البينوار ها هو يلاه ها هو صافي ها هو شغلك واه حبيبتي ها هو يلاه جي اجي عندي يلاه على قبل 50 درهم جيتي تشوفني اجي انا غنخوي عليك جبيل اجي الله اليوم نوقفك عند حدك على شرويطه دايره فيها هاد الحق على شرويطه. شحال عطيتك شحال شريت لك شحال جبت لك دابا بانت لك دابا شريت لك راجلي اختي الله على راجلي شريت لك جبت لك خدمتيني عرفتيني دابا كنتهلا فيك دابا ندمتي اللي تعصبت انا. علاش ندم ودخلي الصمر ديالك علاش ما نعطيكش لا فسكت هذا لا ما تفزكوش هذاك ديالي ما تفزكوش غنفزك هذا اللي ديالك ها هو الله باش نخصو عليك في البلاصه اللي غيبان حدا الناس ها هو غيبان حدا الناس يلاه صافي واش دخل فيك شي مرض انا ما عرفاش ديال هاد المرض ما نعرف الزهايمر ما كيدير هكا لا شي الحالات الزهايمر المرض هادي ديالك هذا واش دخلتيني لقيتيني ساقره وساكته واش داخل فهمتيك واش الله يلا علاه خليتي حوايج كوهز ملي عرفتي راسك كتخدم جميل علاش لبسي كاع الحوايج الزوينين علاه لبس اي بودي مكشوف عند قديم باش حتى الا توسخ بعدا هذاك ماشي مشكل. انا الا غنخدم جميل كنخدم البياسه اللي عرفتها ما بغيتهاش اما الحاجه الزوينه اللي غنخرج بها الزنقه اللي غنخرج بها دابا نحل شي واحد الباب ويلقاو نقاطي بحال هكا بان هو دابا ماشي نقطع هي دابا هو كلشي هو باش نسخو لك نشوفو لك ها هو شوهتو لك دابا كله نصبيت ها هو كيتكب جبيل شتي جبيل يلاه شدي دابا ياك 50 درهم ها هو يلاه غتقربني غنخوي عليك هاد القاع دابا الا قربتيني غادي غنخوي عليك انت اللي غنبيض يلاه اجي دابا جبدني كنقي ليها الكيسان فاش كتشرب وجاي
صافي بقى فيك هاد الشرويطه. انا كنسمع عندك 50 درهم، عييت ندير الخير حتى عيطوا في الاخر دابا. زيد دابا جبدني دابا نخوي عليك هاد القرعه ونخوي عليك على وقفت ما حضرني. سير عندي عندك شي شغل سير قضيه هاد البينوار كاع ديالي، يلاه ديالي انا اللي كنعطيك الفلوس شريتي. واش جاتك شي حاله ما عرفتهاش انا؟ ايه سير صوني لا السبيطار تاع حماق يجيو يديوني يلاه. لا الحمقى كتكحل. ايه دابا في هاد الزمانيه في 2001 الدنيا. هي في 21 22 الحماق كيكحلو كيعكرو صافي. ايوا يلاه سير اللي عندك دابا شي شغل يلاه. بصح يجي نقولها لي شكون هذا اللي غيجي يقولها لي؟ با بدك باقي يقول با. واش غنقول؟ راجلي با هذاك حاليا با مازال تيقول راجلي ونوض عندك. قديك غادي نبقى نشكل ما با. عنديش شي عرفتي عندك كاع ما نقدر. انت عرفتيه مريض وكتقولي ها هو دابا ديري لي شي حاجه نصيفطو لك ديريكت. ها هو دابا البينوار مشى ليك. الله اش قضيتي دابا؟ ما قضيتي والو، كون غير صبرتي وسكتي وكون كاع ما يوقع هادشي. حنا الحمد لله الفلوس راه كتشري الحوايج ماشي مرة ماشي الا خسر هذا راه عندك الاخرين. سير نجبد لك دابا شحال عندك نتوما. والله خذ هذاك ولا خذ انا هذا. لا داك ما يكفيك هذاك غليظ. لا صافي خذ هذاك. سير من الورد سير من الورد هو اللي فيه. لا ما تلبسيش دابا غادي يقيسو جابيت داكشي راه شيتك. يلاه خذ هذاك خذو. لا ما ناخذش صافي هذاك. والله خلي انا هذا. لا انا اصلا كيعجبني دوك الالوان. الالوان. ايه داك اللون ولي غوز تعجبها بالسي. عجبنا من الاول قلت لك لا. ها هو. الله يلا. والو ما جاش معاك داك اللون. لا يجيبو. يجي معايا. ملي غنبان بيه في التلفازه غندير بيه الاخبار سير. غندير بيه حالات سير ديال الدار مسخن. والله مسخن. سير الا عندك شي شغل سير قضي. سير الا عندك شي شغل سير قضي ما تجيش يجيب با. با. هنا غنبقاو واقفين حتى يجيب با. شكون باك؟ با. با مريض وبقيتي تزيد لي الهضره ديالك خاويه. الناس كيديروا الشغل وكون كانت فيك الانسانيه واختك تجلس على الكرسي تقول لها راه اختي نعاونك حتى انا الانسانيه انا نعاونك انا ندير لك ماشي تنقول انا خدامه في منظمه في حقوق الانسان. كتقشطني من اللور على شرويطه شو عيب الله شنو شرويطه شو قال لي كتقلب على الحزام فين جا باش فين تحلوها. غادي دابا هذا بيرور هذا هو مقزبه غير حتى لا ما فايتش حتى الكبار. شوف ويلي لا بيرور فيه غير السخونيه ما فيه لا اللون لا. نقطع الحزام ونوضو غير حدك على الدورات كرشيانه. علاش؟ علاش؟ شوف انت الدورات كرشي قداش بحال البقره. علاش؟ لا هذاك الطول اللي كيرجع اللور كيرجع كيدارو الطول كيرجع اللور باش يجي يتسد هاد الجيل. لا بقات فيك. بقات فيا. قالت لي على الطبله قالت لي كنقي لك أنا الكيسان كنتنقي كنقي وليا ديال داركم هادي حتى انتي نقي بغيتي تنقي مع الكيسان سير تحمش. غادي نقدهم صافي دابا شويه بشويه هكا عرفتيني. واحد الخطره في الشهر كنقي الكيسان كيبقى. شوف الكاس كي صافي كيشعل. شوف طيله شتي واحد جابي كي كطعطا فيه زوينه. شتي بعدا ها النظافه بمعنى الكلمه. شتي شوف جابي كي داير هنا نقي شوف خلاص بالعرض. خلاص بالعرض بزاف عليك. دائما كنمشي للحمام السيمانه حتى يجيب والله حتى نقولها لي انت يا ربي حتى يجيب سير الا عندك شي شغل يلاه سير عطيني ابتسام. دابا غير قول لي دابا بصح علاش دابا درتي لي زعما كلام؟ واش درت لك؟ انا كتعدى عليا علاه؟ باش تعديت ما نعرف عليك علاش كتعدى عليا؟ مسيده واش كاين فيه شي جبيل؟ ديري يديك هنا ها هو شويه شامبو بعد البينوار ديالي ليه باش ما يقيسو جبيل. لا يخسر بعدا غير واحد ما يخصوش بجوج باش هذا الا مشيت الى صافي يخسر صافي بعد هذاك على جبيل باش ما يخرج ينزل من هنا من الطبله ويمشي. سير بسم الله سير. عليا هادشي شوف الناس عندهم خواتات وانا عندي العدوه في الدار عندي الكفره بالله. دي بينوار التسعه دي بينوار البيت باش ما يقيسو جبيل. غنبقى مجمده حتى يجيب باك. دي غير بينوار ديالي ورجع. يلاه حط 50 درهم حط 50 درهم. لا دي بينوار ديالي بعدا حط 50 درهم. لا ما نحطهاش. يلاه حط 50 درهم ماشي دابا نخرج نشري. ما كتسالها لياش. كنسالها ليش؟ لا واش هز لي حوايجي؟ كتسالها لي. عمري زدتي قال لي شي حاجه من الحوايج. لا ما نزيتيهمش. واش هز لي ديالي؟ انا نهزهم. علاه زعما علاه؟ انا نهزهم. علاه؟ بغيت. شريتهم معايا شريتيهم ليا؟ ايه زعما راجلي شريتيهم ليا في الدفع علاش راجلي. كتقول راجلك يقدر ما يشري لك والو. غايشري ليا وغادي تكوي بالغديت. يلاه غايشري ليا علاه ماني غادي نديه
سير دي داك البنوار حطو ليه، ديال البنوار حطو ليه، ديال البنوار حطو ليه، ديه بعدو ليا من جبل باش ما اقسم يصوب. بالله دا نلوحو ليك في لافابو، هذا في لافابو خصوصا ولا نلوحو على في الدوش ولا في وسط الطواليت، نحليها بابها باقي نسد عليه تماك ونطلق الماء. الشاشه ايوا نطلق الماء يدور يتصبر لك في وسط الطواليت. ومن بعد اش يوقع هذاك الشريط. وصلي بيديك صافي وصلي بيديك. لا ما داك الشريطه غادي يدوز في الطواليت والله ماشي باقي على داري، والله ماشي على داري. لا ديروا لي هكا هذا والله ماشي على داري. هذا اصلا ما نصليش انا بهذا ايوا دابا علاش دابا درتي لي هكا بغيت غير نفهم علاش درتي لي هكا، واش درتي لي هكا شي يوكا هنا فازك. اجي تمسي حموس، اجي تمسي حمص. اجي قيسي حمص ماشي قيسي زيدي قيسي هنا. شتي شحال عمر دابا بجبل اختي انا يعني قيسني جبل في هاد الحوايج الداخلانيين والله اش ندير اش ندير. وهذا البودي كحل عندي مغلق الحمد لله ما قاسوش راه 50 درهم. ما قاسوش. خليها ما كاينينش دابا صافي ضيعتي راه 50 درهم. 5 درهم ديالاش نمشي نشري راه كاينين انا عند هذاك اللي سميتو كنخضع عنده دائما. راه 50 درهم. نمشي نجيب بنوري وشد انت هذاك صافي كمل عليه. اش بغيتي دابا صافي كمل دير بيه الشغل فوق ما درتي جابي خدم بيه. بياض بدا كيبيض. والله طلع لك الجلاله في عينيك تتبان لك البيوضيه. شوفي شحال جابر كيتعصب النور. شتي شحال ديال جابر تعصب النور. شوف نوض عطيني 50 درهم نمشي نجيب البينور جديد. حفظت ربي حسبي الله ونعم الوكيل. يلا انت بعد هذا فين غادي انت البلاصتو فين لقيتي. وتعطيني 50 درهم. يلا 50 درهم يلا سير. يلا نعطيك 50 درهم. لا انت تستاهلي 100 درهم حيت ما كتغوتيش. ما كنتي مع ديك الطيبوبه ديالك. يلا راه شنو راه 50 درهم. شحال 50 درهم باش شريتو ما نزيد عليك ريال. راه 50 درهم انا ما كناكلش الربا. نعطيك 50 درهم اي العام الجاي. راه عرفت بصم فين كان فين نهزو نجيب نهز الفلوس. ايوا يا شنو عندي هي شفا. لا قلت لك نهز ما قلت لك لا ما تهز. نجيب البصمه حتى لهنا حداك نمشي نجيبو. لا ما تهز. نمشي نجيب لك لا البصمه. ما تهزهمش. علاش تهزهم شريتي باش تهزهم. انا خليها الباب بالماء. هما تسنى حتى يجي يقول لي اش كاين هزات جابيل وهزات لي حوايجي. لا انا دابا غادي نوض نسالي شغلي غادي نمشي. دابا هادو رفضتهم نخليهم هكا فيهم جبيل وغنمشي ندير شغلي. فيهم كلهم درت لهم شويه جبيل. هادو غندير لهم جبيل باش ما ننساش. ندير لهم جبيل. الثاني تحطها فوق راسك. طرف فوق راسك وحتى هذا كنديرها جبيل. ها هي كبيض. شوفي شحال بيضه. شوف ها جبيله. شوف ها هو جبيل. ها هو خرج منها. ما فيه ريحه جابيل. شكون هو؟ لا هو قصته ما فيه. لا اش قلت لك انا؟ قلت لك هاد النوع ما تشري. قلت لك هاد النوع ما تشري. اجي نخوي لك شي جبيل. اجي ما فيه جابيل. لا ما فيه. شوف القرعه. شوف يلا شم. لا هذاك ماشي جبيل. القرعه ديال هذيك ديال ديك جابيل كندير لك كيكون ديك الملوسيه في يديك. ميسيه. فينا هو بقى دابا شي جبيل ديال اللي كتعرفي راه داك الشيء. والله الماء هذا الماء ماشي يكون الماء. والله الا الماء. لا راه حوايجك راه اجي نخوي عليك. القرعه فيها الجابيل ولكن هذا ماء. ها هو كان حاجه هذيك هي المشكله. قلت لك ما عمرك تجيب لينا هاد الماركه. قلت لك ما عمرك تجيب. يلا شرب كاع داكشي. شرب واحد الكاس. واش نشرب؟ شرب داك الماء. شوف واش لا شربوا انت. هاك شربوا انت نيت. علاش نشربو انا نشرب جبيل. اجي نخوي لك على يديك. هذا جابيل. وعلاش هذاك ما يكون جبيل؟ ياك هذيك عرفتي ديك القرعه كان عمرها من هنا حتى كتخوي لك ثاني. دير كاع زيد دير. الله سير. ضو عوج الفيديو عندي. واخا هي هبط 3 ساعات وانا كتقول لي عوج الفيديو اللي عندي. بغيتي اجي عنده. ودابا ها هو داليا هو الملوسيه. الملوسيه شنو هي؟ ها هو ماس ماشي بحال الماء. ما كيبقى الماء عادي فيه. ها هو ماس. ها هو ماس. هذا دابا اللي بصح جابيل. هذا كيف بصح. وهذا اش كيكون؟ لا اش هادشي اللي فهمت والو. شنو فهمتي؟ الماء هذا الماء. واش كتفلي عليا؟ يلا شربي باش نشربو. ياك الذوق ديما كيشرب باش يدوز فيها ليرجونس. لا ما تشربيش. ديري هكا باللسان. ديرها انت. ديري فيه شكك. على انني شكيت واش انا كنخوي القاعه ديال جيبي واش ودابا ويلي ياك الكاس منقي. علاش ما كنتش هذا الماء ما فيهش نسبه هاك فيه شربوا ولا دوقوا. علاش نشربو؟ ايوا دوق. تعطيني زمزم باش تقول لي شربو سمي الله. كنتي بسم ما
شتي كيدق بالصباع. الماء هذا الماء شوف نشوف البيرمونج ديالي. الماء الماء حلفي والله الا الماء. ها هو جميل. ها نديرو لك الشاي. شفتك ندير لك الشاي. ودابا يا جاهلنا الرحله. لا حيد بعد مني. انا درت فيك مقلاب ودرت لك زعما راه خسرت لك البينوار وانتي جايه كتنتفني وكتريشني على البينوار وراه عطيني 50 درهم. بعد عليا داك السبعه لا توسخ دابا البينوار بصح. يلاه دابا توسخو بصح. يلاه دابا شد فيا شد فيا. هربتي صافي صافي. الله يعطيك العذاب. اش كل بان مره كتسبب لي في هاد الكحل ديال العصب اللي كنبقى نتعصب. اش بان لك دابا؟ واش الماء ولا جبيل؟ البول هذاك. ايوا حاشاك بنتي حاشاك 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 حاشاك. صافي بغيتي باقي 50 درهم ديال البينوار. صافي ضاع. واش تصابت لك؟ صافي ضاع. طاب وعلى ما بيض من قبيل دابا علاه ما خسر. قلت حتى نشوف عاد كيبانو دوك اللي طاش فيه. ودابا كتسنى مازال الباك يجي وخرجتي ليا البينوار ديالي باش خرجتي ليا البينوار ديالي باش يخسر ليا بجبيل. علاش لا خالد الولادي. انا شديت فيك وبغيت نعرف ردة الفعل ديالك شرويطه وشوف اش درتي عليها. 50 درهم وشوف اش درتي. 50 درهم سهله. سهله. اييه 50 درهم دير عليها كلشي راه دار. اييه انا 10 درهم انا بغيت عليها صح والله. اش قال لك راسك 10 درهم اخذ لقيت عليها في الزنقه فرحت الزيت حنيت عليها الزيت كنقلب ولا ما قال لي حيت بغيت ندخلها في السطوي. لا جابك الله ندير بك التربيه. ويلي 10 كي درهم جاك هاد 10 المقلب درهم سيدي 5 درهم شي بها الحمام. كي جاك هاد المقلب ها هو عندي دابا دايما كتمرضني دايما كتسبي لي حتى كنقول غنبغى ملي كحه كتزيدي تعصبيني وكنبقى كنكح.